اطلع يعني خير. يعني من 250 الله. الف شنو؟ باليوم. لا، وهذا اليوم المميز اللي جمعتي فيه وارد. الصراحة يوم من الايام 500 الف. انت تدرين فتحتي علي باب ما راح ينسد بعد ابد؟ تدرين لو لا؟ اهلي قاموا يقولوا لي بكره عاوز ما طلع مثلها، قام ما طلع مثلها. 500 الف، 500 بيوم يا ظالمه. راتب رعاية انت اكثر منه، راتب متقاعدين انت اكثر منه، راتب العقود انت اكثر منه، بيوم واحد وهم شهر كامل. يعني نضرب 500 في 30 و15 مليون، بيها قطعة بالسلاميات طاب صرف. ويا عباس تعال خلي كلامها بجملة مفيدة، كلامها بجملة مفيدة. أضرب لكم المثال بالمثال. ايه كوستر ايش كم نفر؟ 20 نفر، 22 نفر. الكوستر اخذتهم الكربله، زاروا، جابوا دهينه، راحوا شارع السلام تريد ياكلون، وراحوا لامواتهم وتونسوا، وراحوا للقهوة ويدخنون، ورجعوا النوب للكوستر، والكوستر رجعهم وين؟ البغداد. كل هذا النفر 5000. خلنا نضرب 5 في 22 يصيرن 110. 110 ايش يعني؟ ولكم المتزوج.